اذا ندوزو للدرس الثاني في الشيمي، سي لي غروندور فيزيك لي كونتيتي دو ماتيير. الوغ بالنسبه لهذا الدرس راه مهم بزاف وخصكم تنتبهوا ليه، لان فيه بزاف ديال العلاقات وخصك في كل تمرين تعرف شكون هي العلاقه اللي غادي تطبق. الوغ بالنسبه للفقره الاولى والثانيه راه غير غادي نتذكروا، يعني غنديروا واحد المراجعه لشنو شفنا في الشيمي، يعني العلاقات المهمه اللي شفنا في ترون كومان. Alors, on va se la mole, la quantité de matière, la masse molaire, etc. Je fais la relation entre la masse et la quantité de matière, la relation entre le volume et la quantité de matière, la concentration, etc. يعني فوقاش غادي نشوفوا شي حاجه اللي هي جديده حتى الفقره الثالثه فاش نكونوا كنحددوا يعني la quantité de matière d'un gaz. اذا نبداو بلا بروميير ديفينيسيون سي لا مول. الوغ فاش كنهضروا على اون مول سي ان انصامبل، سي ان باكي دو ان ا بارتيكول ايدونتيك. شنو هي هاد ان ا؟ سي ان نومبر اللي هو 6.02 فوا 10 على بويسونس 23، واحد العدد كبير. يعني فاش كيكون عندي هاد العدد ديال دي بارتيكول ايدونتيك، يعني دي زاتوم ايدونتيك ولا دي موليكول ايدونتيك ولا دي زيون ايدونتيك، الا كان عندي هاد العدد كنقول راه عندي اون مول. الوغ هاد لو نومبر هذا كنسميوه نومبر دافوغادرو. الوغ علاش كنحتاجو هاد لو مول؟ غير باش كنسهلو، يعني ما كنبقاوش نهضروا بهاد الاعداد اللي هي كبيره. باغ اكزومبل فاش كنقول 1000 متر كنقول راه ما كنبقاش نهضر على المتر، كنقول سي 1 كيلومتر. يعني علاش خدمت هاد الكيلومتر، هاد لونيتي دو كيلومتر، يعني باش ما كنبقاش نهضر بدي شيفر اللي هما كبار بحال هكا. لوغ لا مول كنحتاجوه في الشيمي باش ما كنهضروش على هاد الاعداد الكبيره بزاف. يعني الا كانت عندي واحد الباكي متكونه من هاد لو نومبر كنقول راه عندي اون مول، يعني كتجي سهله اون مول. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير سي لو نومبر دو مول كي كونتين ان اشانتيون. فاش كيعطيوني ان اشانتيون بطبيعه الحال كتكون فيها بليزيور، يعني لو نومبر ديال لي زاتوم كيكون كبير بزاف. اذا كنخدم بلا كونتيتي دو ماتيير. اذا هنا كنبدا نشوف شحال كاين من مول في هاد ليشانتيون. الوغ هاد لا كونتيتي دو ماتيير كنرمز ليها بتيتين ولونيتي ديالها هي لا مول. هاد لا مول فاش كنبغي نرمز لونيتي كنحيد هاد او. الا كانت دابا عندي واحد ليشانتيون اللي فيها ان اونتيتي، يعني فيها ان بارتيكول ولا ان، ناخذ باغ اكزومبل ان فيها واحد لو نومبر ديال لي زاتوم دو فير، وقالوا لنا شحال لا كونتيتي دو ماتيير. اذا لا كونتيتي دو ماتيير في هذه الحاله كناخذ هاد لو نومبر اللي عطاونا ديال لي زاتوم وكنقسمها على لو نومبر دافوغادرو وكنلقى شحال لا كونتيتي دو ماتيير، يعني غيكون واحد العدد صغير. اذا كنخدم بلا مول. Ndouzo la masse molaire atomique. Alors pour la masse molaire atomique, c'est la masse d'une mole d'atome de l'espèce chimique. Par exemple, il y a le fer, غادي نشوفوا une mole de fer. يعني فاش كنقول une mole de fer يعني شحال لا خديت une mole، يعني خديت 6.02 fois 10 à la puissance 23 atomes de fer. اذا هاد لي زاتوم هادو كاملين حسبنا لا ماس ديالهم، هادي كنسميوها لا ماس مولير اتوميك، يعني لا ماس دون مول داتوم. هاد لا ماس مولير كنرمزو ليها بغون تيم، لونيتي ديالها سي غرام باغ مول. باغ اكزومبل لا ماس مولير ديدروجين سي 1 غرام باغ مول، لا ماس مولير دوكسيجين سي 16 غرام باغ مول. هادشي ما كيتبدلش. وراه هاد لا ماس مولير اتوميك يعني ماشي ضروري انكم تحفظوها، راه كيعطيوها لكم في كل تمرين، وراه كاينه في طابلو بيريوديك. راه كتلقاو شاك سبيس شيميك اليمون شيميك راه عنده لا ماس مولير، يعني لا ماس دون مول ديال هاد لي شيميك. اذا ندوزو لا ماس مولير موليكولير. اذا شفنا لا ماس مولير اتوميك سي لا ماس دون مول داتوم. اذا بالنسبه لا ماس مولير موليكولير سي لا ماس دون مول دو موليكول. اذا حنا كنعرفوا بان لا موليكول لي كونستيتوي دو بليزيور اتوم. اذا باش نحسبوا هاد لا ماس مولير موليكولير ما كتعطيناش في التمرين. شنو اللي كيتعطينا؟ لا ماس مولير اتوميك ديال لي زاتوم. اذا باش نحسبوا حنايا لا موليكول كنشوفوا هاد لا موليكول مناش كتكون، شنو هما لي زاتوم اللي كيكونوها، وكنجمعوا لي ماس مولير ديال لي زاتوم اللي كاينين في هاد لا موليكول. ناخذ واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل هاد لا موليكول هادي سي C6H12 O6. الوغ باش نحسبوا هاد لا ماس مولير اتوميك ديال موليكولير ديال هاد لا موليكول، كتكون هاد لا موليكول من الكربون. اذا 6 اتوم دو كربون، الوغ كنديروا 6 فوا لا ماس مولير دو كربون
بلس شحال فيها سي 12 اتوم d'hydrogène. اذا غنديرو 12 فوا لا ماس مولير d'hydrogène اللي كيكون معطينا في التمرين بلس شحال فيها ديال الاكسجين سي 6. اذا كنضرب 6 فوا لا ماس مولير دوكسيجين. كنعوض راه كيكون عندي في التمرين هاد لي ماس مولير اتوميك وكنلقى شحال لا ماس مولير موليكولير. اذا ندوزو لا ماس فوليميك. نتعرفوا على لا ماس فوليميك سي لا ماس ديفيزي باغ لو فوليوم دان كور. يعني كناخدو لو كور كنشوفوا شحال لا ماس ديالو وشحال لو فوليوم ديال هاد لو كور هذا. اذا باش ما تلفوش ما بين هاد لا ماس فوليميك ولا كونسونطراسيون ماسيك، لان لا كونسونطراسيون ماسيك حتى هي كتكتب بالنسبه لا كونسونطراسيون ماسيك سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. مي هنا لو فوليوم دو لا سوليوشن، يعني هنايا لا ماس دو ليسبيس شيميك على لو فوليوم ديال لا سوليوشن. هنا لا، هنا لا ماس ديال هاد لو كور على لو فوليوم دو ميم كور. اذا ندوزو لا دونسيتي. الوغ باش نحسبوا لا دونسيتي دان كور كنشوفوا هاد لو كور واش عندي ان ليكيد و ان سوليد ولا عندي ان غاز. الوغ بوغ لي ليكيد اي لو سوليد كنحسبوا لا دونسيتي سي لا ماس فوليميك ديال هاد لو ليكيد ولا لو سوليد ديفيزي بار لا ماس فوليميك دو لو. الا بغينا نحسبوا لا دونسيتي دان غاز الوغ سي لا ماس فوليميك ديال هاد لو غاز ديفيزي بار لا ماس فوليميك دو لير. وكتلقاوها بعض المرات مكتوبه سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس دو لو. اذا الا خدينا ميم فوليوم لا ماس هاد لا ماس فوليميك سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. لا ماس فوليميك دو لو سي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. يعني الا كان عندهم ميم فوليوم كنضربوا على لو فوليوم كتبقى لنا سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس دو لو. ميم شوز بالنسبه لهاد لا دونسيتي دي غاز راه هي لا ماس دان غاز ديفيزي بار لا ماس دو لير. يعني الا خدينا ميم فوليوم. بالنسبه لهاد لا دونسيتي راها ما عندهاش لونيتي، يعني سون يونيتي. لو بالنسبه لهاد لي غروندور كاملين خصكم تعرفوا كيفاش كنرمزوا ليهم لو سامبول ديالهم وتعرفوا لونيتي ديالهم، لان غادي تحتاجوهم دابا في الشيمي. يعني فيما تقراو الشيمي راه ضروري غادي تحتاجوا هاد لا ماس مولير اتوميك، كتحتاجوا لا ماس فوليميك، لا دونسيتي، لا كونتيتي د ماتيير. يعني هادو خصكم تكونوا ضابطينهم مزيان. اذا ندوزو لا بارتي الثانيه في الدرس سي لا ديتيرميناسيون دو لا كونتيتي د ماتيير دان ليكيد و دان سوليد. اذا باش تفهموا مزيان الهدف من هذا الدرس، اذا هاد لا كونتيتي د ماتيير ان ما يمكنناش نحسبوها يعني ديريكتومون. ما كاينش واحد لاباري دو ميزور اللي غادي تعطيني ديريكتومون شحال لا كونتيتي د ماتيير. يعني الا خديت ان ليكيد و ان سوليد شنو نقد نحسب انا، شنو نقد نقيس في اللابوراتوار؟ نقد نحسب لا ماس ديالو، يعني غادي ناخذ واحد الميزان ونشوف شحال لا ماس، ولا نحسب لو فوليوم. مي لا كونتيتي د ماتيير ما نقدش نحسبها مباشره. يعني شنو كنستعمل هنا؟ كنشوف شنو العلاقه اللي كتجمع ما بين لا كونتيتي د ماتيير و لا ماس، ولا لا كونتيتي د ماتيير و لو فوليوم باش نستنتج هاد لا كونتيتي د ماتيير. اذا مثلا الا كانت عندي لا ماس دان ليكيد او دان سوليد وبغيت نعرف لا كونتيتي د ماتيير، الوغ لا كونتيتي د ماتيير سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير. اذا هذه هي العلاقه اللي كتجمع ما بين لا كونتيتي د ماتيير و لا ماس دان سوليد و دان ليكيد. اذا بالنسبه لا ماس مولير دائما كتعطى لكم بالغرام بار مول. الوغ سنرد البال بالنسبه لا ماس خصها تكون بالغرام، يعني باش يكونوا هاد لي زونيتي هوموجين ويبقى لنا هاد لا كونتيتي د ماتيير لونيتي ديالها هي لا مول. اذا ندوزو لواحد لابليكاسيون calculer la quantité de matière contenue dans 19,6 grammes d'acide sulfurique. اذا بالنسبه لهاد الاسماء هادو راه ما يخلعوكمش، يعني هادو خص يعطيوني غير لا فورمول، هذه هي اللي كتهمني انا اللي غادي نحتاجها. اما هاد لي نون هادو راه بطبيعه الحال نتوما راه ما عارفينش، يعني الا ما عطاوكش هاد لا فورمول راه ما غاديش تعرف تخدم التمرين. اذا بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير يعني عطاونا نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير في هذه الحاله عطاوني لا ماس. اذا غادي نطبق هاد لا ريلاسيون سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير ديال هاد لاسيد سولفوريك. اذا باش نحسب لا ماس مولير داسيد سولفوريك ديال يعني H2 يعني الفورمول ديالو سي H2SO4. alors كتكون هاد لا موليكول من 2 اتوم d'hydrogène. alors c'est 2 fois la masse molaire d'hydrogène plus un atome de soufre, alors plus la masse molaire de soufre plus 4 fois la masse molaire
دوكسيجين. وكنعوض راه عاطيني هنايا لي ماس مولير وكنلقى سي 80 الوغ 98 غرام باغ مول. وكنعوض اذا عندي هنايا لا ماس سي 19,6 غرام ديفيزي باغ 98 غرام باغ مول. وكنحسب وكنلقى بان لا ماس مولير سي 0,2 مول. ما ننساوش دائما لونيتي. اذا هادو غير دي زابليكاسيون اللي هما بساطين اللي كنطبقوا فيهم هاد لا ريلاسيون. اذا ندوزو لا دوزيام ريلاسيون اونتر لو فوليوم اي لا كونتيتي دو ماتيير. يعني الا كنت عارفه لو فوليوم كيفاش نقد نحسب لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ حنا كنعرفوا بان الوغ اون سي كو غو يعني لا ماس فوليوميك اللي تعرفنا عليها. الوغ لا ماس فوليوميك سي الوغ بالنسبه لهاد لا ماس فوليوميك اما كنرمزوا ليها بهاد غو ولا كنرمزوا ليها بمو بحال هكا كتكتب مو. دونك في بعض الكتوبات تلقاو هاد الرمز غو، بعض الكتوبه هاد مو. الوغ هاد غو est égal c'est la masse volumique c'est la masse divisée par le volume. Alors la masse نجبدوها من هنا la masse c'est la masse volumique fois le volume. Alors la relation dans la relation 1 هاد la relation هادي devient كنعوضو la masse la masse volumique fois le volume. Alors N la quantité de matière c'est la masse volumique fois le volume divisé par la masse molaire. إذا هذه هي العلاقه اللي كتجمعنا ما بين لو فوليوم و لا كونتيتي دو ماتيير. يعني الا كان عندي لو فوليوم خلاص لا ماس فوليوميك راه كيعطيوها لكم في التمرين، لا ماس مولير كيعطيوها لكم، وكنقد نحسب لا كونتيتي دو ماتيير. اذا بالنسبه لي زونيتي هاد لا ماس مولير قلنا كيعطيوها لكم بالغرام باغ مول. الوغ الا كانت هادي بالغرام باغ مول هاد لا ماس فوليوميك خصها تكون حتى هي. اذا لا ماس فوليوميك خصها تكون هي حتى هي بالغرام باغ اكزومبل باغ لتر. الا كانت هاد لا ماس فوليوميك بالغرام باغ لتر راه خص يكون لو فوليوم باللتر. هادو راه ماشي دي زونيتي في لو سيستيم انترناسيونال، راه لونيتي ديال لا ماس هي الكيلوغرام، لونيتي ديال لو فوليوم هو المتر كوب. مي هنايا كنخدموا دي زونيتي اللي يكونوا هوموجين باش كنضربوا عليهم وكتبقى لي في الاخر هاد لا ماس هاد لا كونتيتي دو ماتيير بالمول. باغ اكزومبل هاد لا ماس فوليوميك الا كانت بالغرام باغ ميليلتر حتى هاد الفوليوم خص يكون بالميليلتر. اذا نشوفوا علاقه اخرى ديال لا ريلاسيون اونتر لو فوليوم اي لا كونتيتي دو ماتيير، وهاد المره غادي نخدموا لا دونسيتي. اذا حنايا كنعرفوا بان لا دونسيتي، اذا قلنا بان لا دونسيتي سي في الحاله ديال لي ليكيد اي لو سوليد سي لا ماس فوليوميك ديال هاد لو ليكيد ولا لو سوليد على لا ماس فوليوميك دو لو. الوغ من هنا غادي نجبد هاد لا ماس فوليوميك سي لا دونسيتي فوا لا ماس فوليوميك دو لو. اذا كنعوض on remplace dans la relation. اذا هادي غنسميها la relation 2. alors la relation 2 devient اذا كنعوض فيها كنلقى بان كنعوض غو ب سي دي بلا دونسيتي فوا la masse volumique de l'eau alors fois V divisé par la masse molaire. اذا ها هي واحد العلاقه اخرى اللي كنخدموا فيها لو فوليوم، مي هاد المره لا دونسيتي. اذا كتشوفوا في التمرين الا عطاوكم لا ماس فوليوميك ديال هاد لو ليكيد ولا لو سوليد كتخدموا هاد العلاقه 2 هاد لا ريلاسيون 2. الا عطاوكم لا دونسيتي كتخدموا هاد لا ريلاسيون 3. Alors, de l'application 2, calculer la quantité de matière d'éthanol C2H6O. قلنا كيهمنا غير هاد لا فورمول هي اللي كنحتاج. qui contient un flacon de volume V est égal 250 millilitres. وعطاونا في لي دوني la masse volumique d'éthanol c'est 0,78 grammes par millilitre. اذا كنشوف دابا شكون هي لا ريلاسيون اللي غادي نخدم. عندي دو ريلاسيون، عندي اللي فيها لا ماس فوليوميك واللي فيها لا دونسيتي. اذا كنشوف دائما لي دوني اللي عندي هنايا عطاوني لا ماس فوليوميك ما عطاونيش لا دونسيتي، وبالتالي غادي نخدم هاد لا ريلاسيون هادي. الوغ في هاد لا ريلاسيون غادي نحتاج لا ماس فوليوميك d'éthanol قلنا هي 0,78 غرام باغ مليلتر،
وبالتالي كنشوف هنايا هاد لونيتي هنا بالمليلتر، وبالتالي في هاد لو فوليوم خصو يكون بالمليلتر باش كنختزل بهاد المليلتر سي 250. يعني هنايا ما عندي ما نحول. بالنسبه لا ماس مولير، اذا لا ماس مولير ديتانول اللي هو C2H6O خاصني نحسبها، لان ما كيعطيونيش لا ماس مولير، كيعطيوني هنايا راه خصهم يعطيونا يعني في لي دوني خصني نزيد لا ماس مولير ديال هاد لي زاتوم. اذا هاد لا موليكول فيها دو زاتوم، اذا هنايا دو زاتوم دو كربون، الوغ سي 2 fois la masse molaire de carbone plus 6 fois la masse molaire d'hydrogène plus la masse molaire d'oxygène. هادو كاملين كيكونوا معطيينا. اذا بالنسبه للكربون سي 12، بالنسبه للهيدروجين سي 1 غرام باغ مول، وبالنسبه للاكسجين سي 16. اذا كنحسبوا كنلقاو سي 46 غرام باغ مول. اذا عندي هاد لي غروندور كاملين. دابا غادي نطبقوا في هاد لا ريلاسيون هادي. اذا ان سي لا ماس فوليوميك سي 0,78 غرام باغ مليلتر fois le volume c'est 250 millilitres. alors هاد المليلتر غادي تختزل من هاد المليلتر و divisé par la masse molaire. alors la masse molaire c'est 46 grammes par mol. اذا حتى هاد الغرام غادي تختزل مع هاد الغرام وغتطلع هاد المول الفوق. وغادي نحسبوا دابا، غادي نلقاو بان ان الا حسبنا مزيان نلقاو سي 4,24 mol. Dans l'application 3, calculer la quantité de matière contenue dans un volume de 20,8 ml d'éther éthylique de formule C4H10O et de densité 0,71. alors بالنسبه لهاد l'exercice شنو عطاوني لا densité. alors فاش عطاوني لا densité غادي نخدم لا relation اللي فيها لا densité. alors la quantité de matière c'est la densité fois la masse volumique de l'eau fois le volume divisé par la masse molaire. اذا غادي نحتاجوا la densité. la densité c'est 0,71 ما عندهاش l'unité. alors بالنسبه le volume c'est 20,8 millilitres. بالنسبه la masse molaire غادي نحسبوها. alors la masse molaire d'éther éthylique اللي هي C4H10O. alors c'est 4 fois la masse molaire de carbone plus 10 fois la masse molaire d'hydrogène plus la masse molaire d'oxygène. alors الا حسبتو مزيان غادي تعطيكم سي 74 غرام باغ مول. شنو بقالنا لا ماس فوليميك دو لو. alors pour la masse volumique de l'eau اما كيعطيوها لكم ولا عقلوا عليها. alors pour l'eau la masse volumique ديالو هي، تنتبهوا هنايا عقلوا بان لا ماس ديال لتر دو هو 1 كيلوغرام. يعني لا ماس فوليميك يعني لا عبرتو 1 لتر دو، شديتو 1 لتر دو عبرتوها في الميزان غادي تلقاو 1 كيلوغرام. يعني لا ماس فوليميك سي 1 كيلوغرام باغ لتر. اذا هنايا شنو كنخدموا حنايا؟ عندي هاد لا ماس مولير بالغرام، يعني هذه خصها تكون عندي بالغرام. الوغ كيلوغرام الا حولناها للغرام سي 1000 غرام، وهاد اللتر خصنا حنا بالمليلتر لان عندنا الفوليوم بالمليلتر، ولا هادي تحولوها للتر بحال. اذا نحولوا هادي للمليلتر. 1 لتر ايغال 1000 مليلتر. اذا شحال غادي تبقى؟ la masse volumique de l'eau c'est 1 gramme par millilitre. ولكن الاكثريه في لي زيكزارسيس راه كتعطى لكم. alors c'est 1 gramme par millilitre. وكنعوضوا دابا في هاد la relation. alors la quantité de matière, la densité c'est 0,71 fois la masse volumique c'est 1 gramme par millilitre fois le volume c'est 20,8 divisé par la masse molaire c'est 74. alors غادي نلقاو بان la quantité de matière c'est 0,2 mol.
اذا هنا شنو اللي صعيب؟ راه ماشي لا ريلاسيون راه باينه، مي راه هاد لي زونيتي راه خصهم يكونوا عندك صحاحين باش تختزل بهم وتعطيك لا كونتيتي دو ماتيير اون مول. اذا ندوزو دابا لا ريلاسيون اونتر لا كونتيتي دو ماتيير و لا كونسونطراسيون. اذا تعرفنا في ترون كومان بان لا كونسونطراسيون الا كان عندي واحد لا سوليوشن، alors la concentration c'est la quantité de matière divisée par le volume de la solution. اذا هاد لا كونتيتي دو ماتيير ديال واحد لاسبيس شيميك اللي كيكون دايب في هاد لا سوليوشن، وهاد في هو لو فوليوم ديال لا سوليوشن كامل. اذا من هنا غادي نجبد لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ باش نحسب لا كونتيتي دو ماتيير سي لا كونسونطراسيون مولير فوا لو فوليوم. اذا هذه هي العلاقه اللي كتجمع ما بين لا كونتيتي دو ماتيير et la concentration. اذا سهله. نمشيو لابليكاسيون. calculer la quantité de matière de soluté dans un volume de 0,5 litres d'une solution aqueuse d'éthanol de concentration molaire. اذا هنايا بسيط، عطاونا لا كونسونطراسيون، عطاونا لو فوليوم. اذا غادي نطبقوا لا ريلاسيون. عندي n est égal, c'est la concentration fois le volume. La concentration c'est 5 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre. Le volume c'est 0,5 litre. يعني هنايا راه لي زونيتي مزيانين، اذا تمشي لتر مع لتر اذا كنحسبوا كنلقاو سي 0,025 مول. اذا هادو هما لي ريلاسيون اللي كنطبقوا الا كان عندنا ان سوليد و ان ليكيد باش نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير. الوغ كنشوفوا في ليكزارسيس لي دوني، يعني المعطيات ديال التمرين. من انطلاقا من هاد لي دوني كنشوفوا اين علاقه اللي غادي نطبقوا من هادو. اذا نراجعوا مزيان هاد لي ريلاسيون باش ندوزو لا بارتي الثانيه اللي غادي نشوفوا فيها لا ديتيرميناسيون دو لا كونتيتي دو ماتيير في هاد الحاله دان غاز. يعني دابا شفنا دان ليكيد و دان سوليد، غنشوفوا الا كان عندنا ان غاز كيفاش نطبقوا كيفاش نحسبوا لا كونتيتي دو ماتيير.